طلع الهدايا. خاف من هاي القاع، يدي يشوفه شنو هاي يتلمس. No no no. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. وهاي سيران ومحمد جاي تسوون شو تختارون؟ دور عيد ميلاد يسام هدية. تدورون بعدكم شو ذني الملاعب. يسام محمد جاي تدورون. يسام محمد جاي يشتري له هدايا، وسيران جاي يشتري له هدايا ليسام. جاي تدورون. Okay، بعدهم جاي يفكرون. شوفوا ذني الالعاب، نريد نختار لعبه هديه، كل واحد يختار له هديه او اثنيناتهم ياخذوا له هديه كبيره. حد الان حايرين. الالعاب كلهن حلوات، مو صحيح؟ الالعاب كلهن حلوات. شنو رايكم تاخذون هاي لو شنو؟ باعوا ذني الالعاب هنا. هم حلوة هاي. بعدكم جاي تفكرون. هسه نختار بعدنا. هم تقولين انت هم حلوة هاي. والله خلينا نشوف شنو هاي مال ديزني. Okay، فكروا على كيفكم. Okay، نختار، شوف ملاعيب، نختار ملاعيب هدايا العيد ميلاده. فكروا بعد. شنو انتم، شنو رايكم ناخذ مثلا سيارة او فد شي صغيرونه؟ هذا funny. لو ناخذ له ذني الدباديب، وعنده كوما دباديب، هو وايد دباديب عنده. خذ ذني purple ذني. I'm Mickey Mouse. How good Hello to Mickey see Mouse. you. I want to hug. I want to hug. تقولون انتم يا احسن هديه ناخذ له هذا. شو اسمه هذا سيران؟ هاي للبنات مو مال الولد. شو اسمه هذا سيران؟ سيران، شو اسمه هذا؟ Unicorn. Unicorn، okay. هذا for girls، مو صحيح؟ للبنات مو مال الولد. I want to hug. هناك. يلا اختاروا لنا هديه اليسام. أنا اختارت واحدة سيارة. سيارة. يلا خلينا نشوف. واخيرا اختاروا اثنيناتهم، اتفقوا ياخذوا له هاي السيارة مال fire truck، مال سيارة الاطفاء. حلوة؟ سيران محمد، حلوة هاي؟ السيد اختار ذا. Okay سيران، okay، مجهزين ناخذ لها هاي الهدية؟ تعال خلينا نشوف شنو بيها. بالله هي هاي. محمد سيران اتفقوا انه ياخذوا لها هاي. حلوة ترى، صحيح؟ وذني اشكال اكو بعد هواية، اكو للبنات، اكو لهذا اطفال ولد. شوفيهم. Okay، اكو هاي مال ايش قد حلوة تصير. Okay، يلا هاي اختاروا هم هديته. Thank you سيران، thank you محمد. ويختار له محمد، يريد هاي همات. تعال جيبها خلينا نشوفها. محمد هم راد هاي، وهمات راح يختار له هاي هديه. Okay، يلا good. وهذا يسام يخاف من هاي القاع، يدي يشوفه شنو هاي يتلمس. No no no، يخاف. قوم قوم، يلا ابا go، يلا امشي امشي، تعال. يخاف، يقول هاي القاع شنو هي غريبة عليه، ما يدري على هاي القاع. محمد يخاف من هاي القاع، ما يعرف عباله. Okay، هذا يسام. يسوي، تعال تعال. يخاف من هاي القاع، عباله فد ما يشيل. لا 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 لا، اقوم اقوم، يلا يلا قوم، الزمك انا الزمك، يلا يلا انا الزمك. ايه، قام يمشي. وهسه جاي ننظف الحديقة. شوف هاي الماكينة، هاي جنطة وراي حتى ننظف المكان هذا. اريد اخلي القطعة مال يسام مال ال happy birthday إله. طبعا الشغل متعب، كله من وراها الاشجار ذني. عندنا شجرتين اللي قدام، هاي كلها من وراها. هسه جاي اشتغل صار لي ساعه، نظفه حتى اقدر اخلي قطعه. هو اول تالي لازم احنا ننظفه، لانه حتى تكون المنطقة حلوه. كل واحد ينظف قبال بيته. بعد هذاك ايش قد نظيفين داير مدارنا. هسه احنا نريد ننظف هذا حتى نكمل نخلي القطعة مال يسام. Happy birthday. خلي نكمل. واخيرا كملناها. طبعا عندي اثنين ابطال ساعدوني بيها. القطعة ال happy birthday خليناها برا وكملت. حلوه، شكلها كلش حلو. شو تقولون، حلوه؟ You guys like it? Happy birthday يسام. قبال البيت خليناها. ايش قد حلوة القطعة صارت. طبعا بقى اوراقي هناك ما نظفته، بعدين نظفه باكر، راد له شغل هواي. يلا، وذني الغراض مال يسام، الميز جهزوه مالته كليتين. ها حمودي، شو رايك بيها محمد؟ حلو. حلو. كل هذين الحلويات راح تاكلها وحدك؟ No. وهاي كيكة يسام. رقم 1 واقع. ابش عدلناه، اثبت. هذا رقم الثاني، هذا رقم 1، وهذا واحد صار يسام 1 year. هاي yes، حلوة حلوة. عجبتكم تجهيزها؟ شوفوهن هسه. هاي الميز بالليل اليسام. شوفوا يسام تخبل عليه. شو رايكم بهذا التجهيز؟ وهذا يسام، شوف القاط مالته يخبل وكام السكينه، يريد يقص الكيكه، مستعجل، بعدنا ما شغلنا سمو. يسام، باعوا شلون عين الرباط مالته ولا هذا القاط طالع فد شي. يسام، say hi. يسام، ايها، يضحك لهم، يضحك لكم. يلا جاهز نقطع الكيكه، شغل الشموع. يريد يقص، يريد يقص. واحد، اثنين، ثلاثة. ايه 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 يا سام، ايه. مستغرب يا سام من مستغرب. الوضعية. وضعية الماعين وين؟ خلينا نطلع الكيكة. وهذا الاكل مال حجية، عاشت ايدك حجية. ان شاء الله تشوفين جهال جهال يا سام. امين يا رب العالمين، يخليهم ونشوفه بعز المراتب. تسلمين حجية، ربي يحفظك. ويحفظه كلهم ونشوف على عينهم الرزق تسلمين. والخير. تسلمين حجية. ام محمد هسه مسوت لنا اكله حجية تخبط. تشوف هذا ال pancake وبداخلها فد ما تعرفون شنو بداخلها. الرحيم. باعوا. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شنو هاي حجية؟ شنو هذا؟ قوزي pancake جديد هذا هند، مو؟ اي والله. سامع بيه قبل؟ لا، اول مرة. قوزي pancake. قوزي لحم غنم بام كيك. شوفي شوفي. وعليكم بالعافيه. والله ألف عشيرك عافية. حجي يا عمي، شنو هاي؟ بالعكس. شنو الاكلات حجية بحشي؟ روحك هواي متعبة، شوفوا كان جينا ساعدناك. ينطبخ بالفرن وهذا. راحت يا حبايبي. تسلمين حجية تسلمين. واخيرا خلص العيد ميلاد مال يسام. قولي. Like and share to our video. Like and share. يقول الفيديو محمد اذا عجبكم فيديو سيران. طبعا ال dress مالتش كلش حلو، انت محمد همات. هاي الهدايا من الاحبة والاصدقاء، نتشكر جدا من عندكم وشكرا على الزياره، وان شاء الله نجازيكم بالافراح. باعوا، هسه نفتح الهدايا، نخلي يسام هدو، يسام يسام هدو، يلا خليه يجي يسام. واحد اثنين ثلاثة هدو. إيه. يا يسام شوف شلون طالع اليوم هو. يلا افتحها افتحها، افتح لي الهدايا، افتح الهدايا، افتح الهدايا. وينه؟ يلا يضحكون عليه. يلا يلا، وقع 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 وقع. لا طلع الهدايا شلون يضحكون عليه، يضحكون عليه، يضحكون عليه. افتح الهدايا. شنو ذني؟ هذا هدوم جايبين. هذا شنو هذا؟ بيكاتشو. بابا، انت لازم ما تفتحها. انا لازم هو يفتحها واساعده، بعد صغيروني يسوي بيكاتشو. يلا هاك يا سام، هاي واحده. يلا افتح باقي الهدايا. يلا سيران افتح الهديه. ايه يلا سيران ساعدي محمد، ساعدي يا سام. هاي شنو؟ هاي السيارة الحلوه. شنو ذني؟ هاي شنو هذا؟ Dragon. باع يا سام راح يقدر بالهدوم، فتحهن يا سام. باي شلون كمشن يريد يقدرهن. محمد شنو هذا؟ Dragon. هسه يحبه يا سام، كلش هواي يحبه. افتح هذا السيارة همات. اي بعد شو تشوف؟ ذن الغراض هواي والله، هدوم جايبين لي يسام. وهذا بالله انتم تشوفون هذا هالطولاته، شوفوا اسطولاته الصغراته. هذا الهدايا كلهن اله. محمد هذا dragon يشتغل؟ Okay شغل لنا اياه نسمع صوته. هاي السيارة، سيارة اليسام، سيارة اليسام. يلا خلينا نفتحها نقعد وياه بيه، شوف ايش يسوق بيها يقدر. وذني الهدايا كلها فتحناها. شوف هاي اول شيء مال fire truck، نال dragon. شوف ذني القمصان، شوف ذني الهدوم كليتين، قمصله ويا جفوف. هاي trucks هذه حلوه. شكرا لكم، شكرا كل اللي جابوا الهدايا، بعد التيشيرتات الحلوه. شكر جدا منكم على الهدايا الحلوه. يا سام كيف بيها طبعا. إيه، وكمل عيد ميلاد يا سام السيرة، وشكرا لكم، ولا تنسون مشاركة الفيديو والاعجاب بالفيديو. لهم محمد قول like and share. Like and share. يلا اصدقائي شكرا لكم مشاهدة الفيديوهات، اتمنى لا تنسونا من الاعجابات بالقناة ومشاركة الفيديو. Say bye.